السلام عليكم. اذا ندوزو لا سيري ديكزارسيس في لو كور دينيرجي بوتونسييل الكتروستاتيك. الوغ بالنسبه لهاد لا سيري راه غير غادي نكملها بالكتابه، غادي نحطها لكم سو فورم دو بي دي اف. Alors pour l'exercice 1, pour créer un champ électrostatique d'intensité E est égal 10 à la puissance 3 volts par mètre, on applique une tension continue E est égal 50 volts entre deux plaques parallèles et verticales. Alors la question, calculer la distance D entre les deux plaques. Alors سنا نعرفوا هي la relation اللي كتجمع ما بين E, U et D. يعني إلا كان عندي deux plaques راه U est égal E، يعني لو champ اللي كاين ما بين هاد لي deux plaques fois D. بطبيعة الحال هاد او كيكون يونيفورم عنده ميم انتونسيتي، لان ما بين دو بلاك راه كيكون واحد لو شون يونيفورم. الوغ او ايت ايغال او فوا دي، ولا كنديروا لا فالور ابسولو لان او تقدر تكون بوزيتيف وتقدر تكون نيجاتيف، يعني كنديروا لا فالور ابسولو. هنا عندي راه واحد لا فالور اللي هي بوزيتيف. الوغ مع هاد لا ريلاسيون كنجبدوا اما دي ولا او ولا او على حسب لي كيسيون، على حسب التمرين. لان علاش درت لكم هاد الحقيقه هذا راه غير كيسيون كتكون في لي زيكزارسيس، راه ماشي اكزارسيس. ما علاش بديت به؟ لان كنستعملوا هاد العلاقه بزاف في لي زيكزارسيس الاخرين. اما كيعطيوك او ودي ويطلبوا منك تحسب او، ولا يعطيوك او ودي ويطلبوا منك تحسب او، ولا هنايا يطلبوا منا اننا نحسبوا هاد دي، يعني شحال خاصنا لا ديستونس اللي ناخذوها ما بين هاد لي دو بلاك باش يكون عندنا هاد لو شون هذا لي لا فالور ديالو 10 على بويسونس 3. اذا كنعوضوا ب 50 فولت، وبالنسبه ل سي 10 على بويسونس 3 بطبيعه الحال تعطينا بالمتر، لان هذه راها بالفولت وهذه بالفولت باغ متر، يعني غنختزلوا بالفولت غتبقى لنا المتر اللي هي 5 سنتيمتر. Exercice 2. Deux armatures métalliques PA et PB parallèles entre elles et distance de D sont reliées aux bornes d'un générateur de tension continue, يعني UAB عطاوها لنا هي 400 volts. Entre ces deux armatures règne un champ électrostatique uniforme. Alors علاش في لي زيكزارسيس دائما غادي تلقاو هاد لي دو بلاك ولا لي دو ارماتور باش نكريو واحد لو شون يونيفورم، لان لي فورمول ولي ريلاسيون اللي عطيناكم راه بالنسبه لواحد لو شون يونيفورم. 1. Donner l'expression du travail de la force électrostatique F qui s'exerce sur une particule de charge Q, la charge positive, se déplaçant d'un point A de l'armature PA à un point B de l'armature PB en fonction de E, AB, Q et alpha. Alors, le travail de F, le cours, A et B, le produit scalaire de F ou le vecteur déplacement AB. Alors هنا نبغاو en fonction de E. alors هاد F كنعوضوها ب Q fois E، يعني العلاقه اللي كتجمع ما بين هاد لا فورس الكتروستاتيك و لو شون الكتروستاتيك غيولي لي هنايا لو برودوي سكالير ديال E A B. alors اما نحطو نيشان العلاقه اللي لقينا في الدرس. alors قلنا بان هاد لو طرافاي ديال هاد لا فورس F ما كيتعلق غير بلابسيس ديال بوين دو ديبار ولابسيس ديال بوين داريفي. alors لقيناه هو Q fois E XA moins XB، على اساس ان هنايا كناخذوا واحد لو روبير، واحد لاكس، دان هنايا واحد لاكس او اكس كناخذوه دو سون سوبوزي مع هاد او. الوغ هاد لو طرافاي كيتعلق غير بهاد اكس ا. الوغ اكس ا هي هادي، اكس بي هي هادي، وبالنسبه لاكس ا موان اكس بي هي هاد لا ديستونس دي. الوغ هو كيو فوا او فوا دي، مي هنايا بغاوه اون فونكسيون ديال ا بي و الفا. الوغ بالنسبه لهاد لا ديستونس هادي، هاد لا ديستونس دي هي هادي. الوغ الا خدينا هاد لو تريونغل ريكتونغل هذا، الوغ هاد دي هي لو كوتي ادجاسون ديال هاد لونغل الفا، وبالتالي الا بغينا نلقاو هاد دي راه هي كوسينوس الفا فوا ا بي. الوغ كيو او دي غادي نعوضوها بكوسينوس الفا فوا ا بي. اذا اما نخدم بهذه الطريقه ولا نخدم كما كنا كنديروه بالنسبه لو طرافاي ديال لي فورس. الوغ بالنسبه لو طرافاي هنايا عندي هي كيو او برودوي سكالير ديال او ا بي. الوغ الا بغينا نحيدو لي فيكتور غادي نديرو هي او فوا ا بي فوا كوسينوس الفا، وهاد الفا هي لونغل ما بين هاد ا بي فيكتور ديبلاسمون ا بي وما بين او في هذه الحاله.
يعني لو فيكتور ا بي هو هذا والفيكتور او هو هذا نقد نجيبو لهنا، يعني لونغل بيناتهم هي هذه، وهاد لونغل هادي راه هي هادي، هي هاد لونغل الفا اللي عطاوها لنا. يعني نخدمو بليكسبرسيون اللي عطيناكم في الدرس ولا كما كنا كنخدمو قبل، راه كنلقاو نفس النتيجه. De montrer que le travail de cette force s'écrit، يعني نلقاو بان لو travail est égal Q fois UAB. alors غادي نرجعوا لهاد ليكسبرسيون هذا اللي لقينا. alors لقينا لو travail de F من A ل B est égal Q fois E fois AB fois cosinus alpha. alors هنا كنعرفوا بان E est égal U AB divisé par D. alors غادي نعوضوها هنايا. alors غادي نلقاو سي كيو او غادي نعوضوها ب ا بي ديفيزي باغ دي فوا ا بي فوا كوسينوس الفا. alors بالنسبه ل ا بي كوسينوس الفا راه قلنا هي دي. alors غنلقاو سي كيو او ا بي ديفيزي باغ دي فوا دي. alors غادي نختزلو بالدي وغنلقاو بان لو طرافاي دو اف من ا ل بي est égal Q fois UAB. 3. Calculer sa valeur, يعني la valeur ديال هاد لو travail dans le cas d'un noyau de hélium. وعطاونا هاد لو سامبول ديال هاد الهيليوم. alors He2+. alors علاش عطاونا لو سامبول؟ باش ينفعنا اننا نحسبوا لا شارج، لان هنا راه ناقصانا هاد لا شارج. alors بالنسبه لا شارج في هاد الحاله راه هي بلس 2 E. راه كتعرفوا كيفاش تحسبوا لا شارج. alors بالنسبه ل E راه هي 2 فوا E راه هي 1, هي لا شارج اليمونتير هي 1,6 fois 10 à la puissance moins 19. alors دابا عاد نعوضوا. alors le travail de F من A ل B est égal Q. alors Q هي 2 fois 1,6 هي 3,2 fois 10 à la puissance moins 19 fois UAB. UAB عطاوها لنا هي 400 فولت. alors كنحسبوا كنلقاو هاد لو travail c'est 1,28 fois 10 à la puissance moins 16 جول. alors الا بغينا نردو هاد لو travail بالالكترون فولت شنو غادي نديرو؟ غادي نقسمو على 1,6 fois 10 à la puissance moins 19. Deuxième l'exercice 3. Un pendule électrostatique de longueur L est égal 10 cm portant une charge Q est égale. alors هنا ما ناخذوش charge positive، ناخذوا هاد المره charge négative، نديرو مثلا moins 0,5 microcoulomb لان ديما كنخدموا بلي charge positive. est placé entre deux plaques A et B parallèles et verticales. la distance entre eux et D est égale 5 cm. on applique entre les deux plaques une tension U est égale 100 volts. à l'équilibre le pendule est incliné d'un angle alpha، لان في الاول راه غادي يكون هاد لو بوندول يعني غادي يكون في هاد البوزيسيون هذا، يعني قبل ما نطبقوا واحد لا طونسيون. فاش غادي نطبقوا واحد لا طونسيون بطبيعه الحال هاد لابول راه غيطبق عليها واحد لا فورس الكتروستاتيك، لان غيكون هنايا واحد لو شون الكتروستاتيك ما بين هاد لي دو بلاك. alors à l'équilibre le pendule est incliné d'un angle alpha. يعني فاش طبقنا دابا هاد لا طونسيون في ليكيليبر هاد لو بوندول غادي يكون في هاد البوزيسيون هذا par rapport à la verticale عطاونا هاد لونغل alpha. alors question 1. quel est le signe de UAB appliqué entre les deux plaques؟ alors حنا باش نعرفوا لو سين ديال UAB خصنا بعدا نعرفوا هاد لي دو بلاك فين اللي فيها دي شارج نيجاتيف وفين هي اللي فيها دي شارج بوزيتيف. alors هنا عندنا هاد لابول يعني تبقى راها شارجي نيجاتيفمون، يعني هاد لا شارج راها نيجاتيف. وفاش طبقنا واحد لا طونسيون اونتر لي دو بلاك هاد لابول بعدت في هاد لو سونس هذا، يعني هي عندها واحد لا شارج نيجاتيف بعدت في هاد لو سونس، وبالتالي هاد لا بلاك هادي راه كاين هنايا دي شارج نيجاتيف لان لي شارج دو ميم سيني سو روبوس، يعني راه كيتباعدوا على بعضياتهم، كاين بيناتهم واحد التنافر. بما انها قربات هاد لا بلاك هادي الوغ هنا كاين دي شارج بوزيتيف. او دابا الا مثلنا لا فليش، يعني لا فليش اللي كتمثل لا طونسيون يو ا بي، الوغ دائما لا طونسيون يو ا بي راه كنمشيو لهاد البوين الاولى. alors UAB يعني غادي نديرو هاد لا فليش vers A. alors UAB في هاد الحاله راه غادي يكون نيجاتيف لان هنايا عندنا دي شارج نيجاتيف، يعني VA
inférieur à VB. Le potentiel ديال VA صغر من البوتنسيال ديال VB وبالتالي alors هنايا UAB راه هو VA moins VB التعريف ديالو. alors هنايا VA صغر من VB يعني هاد UAB راه تكون négatif. De donner les caractéristiques du vecteur champ E créé entre les deux plaques. alors بالنسبه لهاد لو شون الكتروستاتيك اللي غادي يكون ما بين هاد لي دو بلاك بطبيعه الحال قلنا راه واحد لو شون يونيفورم. الا بغينا نرسمو هاد لي ليني دو شون هما هاد لي ليني هوريزونتال وبالتالي بالنسبه لي كاركتيرستيك بالنسبه لا ديريكسيون اما نقولوا هاد لي ليني هوريزونتال ولا لا ديريكسيون بيربونديكولير او دو بلاك بطبيعه الحال غيكونوا بيربونديكولير او دو بلاك. بالنسبه لو سونس حفظوا هاد الجمله دائما لو سونس ديال او فيغ لي بوتونسييل ديكرواسون يعني او كيكون موجه للجهه فين كاين لي بوتونسييل صغير يعني البوتونسييل في هاد ا راه صغر من البوتونسييل ديال بي وبالتالي غادي يكون هو لو سونس ديالو من بي فيغ ا يعني الا بغينا نمثلو او مثلا في هاد النقطه راه غادي يكون في هاد لو سونس هاد يعني غادي من بي فيغ ا. بالنسبه لو موديول alors E حنا كنعرفوا بان E est égal U divisé par D. alors هنا كناخذوا لا فالور ابسولو ديال UAB لان UAB راه غادي تكون هنايا نيجاتيف. alors U راه لا فالور ابسولو ديالها راه عطاوها لنا هي 100 فولت نقسموها على لا ديستانس entre les deux plaques. alors la distance c'est 5 cm غنحولها بطبيعه الحال المتر وغادي نلقى شحال هاد E c'est 2 fois 10 à la puissance 3 يعني 2000 volts par mètre. 3. Déterminer l'expression du travail de la force électrostatique exercée sur la boule du pendule lors du déplacement de M vers N. يعني فاش كتحرك من M vers N غادي نحسبوا لو travail ديالها en fonction ديال هاد l'angle alpha ديال Q, E ou L puis calculer sa valeur. alors بالنسبه لو travail de F من M ل L هي le produit scalaire ديال هاد le vecteur F ou le vecteur déplacement. alors F كنعوضوها ب Q fois E وهاد لو برودوي سكالير ديال E و MN كيعطينا هي E XM و XN لأن E suivant I يعني نقدروا نديروا لا بروجيكسيون suivant l'axe OX. هما عطاونا لاكس OX اللي عنده واحد لو سونس اوبوزي مع E يعني E suivant OX هي موان EI وكنديروا لا بروجيكسيون ديال هاد MN وكنلقاو في الأخير هاد لا غولاسيون يعني نقدروا نخدموها مباشرة. alors بالنسبه لهاد XM و XN alors XM غادي يكون في هاد النقطه في الاول. alors XM هي هادي بالنسبه ل XN هي هادي. alors بالنسبه لهاد XM و XN راه غادي تكون هادي غادي تكون نيجاتيف وهي هاد لا ديستانس هادي. alors كنديروا بعدا الموا لان هاد XN لان XM راه صغيره من XN alors كنديروا الموا كنحسبوا شحال هاد لا ديستانس هادي. الوغ هاد لا ديستانس هي هادي هي لو كوتي اوبوزي ديال هاد لونغل الفا وبالتالي هي سينوس الفا فوا هاد لا ديستانس. هاد لا ديستانس هادي هي ال وبالتالي كنعوضوا كنلقاو هي موان كيو فوا او فوا سينوس الفا فوا ال. من بعد طلبوا منا اننا نحسبوا لا فالور ديال هاد لو طرافاي. الوغ كنعوضوا كل حاجه بلا فالور ديالها. بالنسبه لكيو هي موان ما نساوش هاد الموان 0,5 fois 10 à la puissance moins 6 لأن عطاوها لنا بالميكرو كولومب. بالنسبة ل E راه لقيناها هي 2 fois 10 à la puissance 3 ألفا راه عطاوها لنا هي 10 دوغري. بالنسبة ل L alors L هي 10 سنتيمتر. alors غادي نحولوها لمتر وغادي نلقاو هاد لو travail en joule. 4. On déduire la variation de l'énergie électrostatique entre les deux positions M et N. alors la variation ديال هاد l'énergie électrostatique ما بين M و N هي l'énergie potentielle électrostatique في البوان N moins l'énergie potentielle électrostatique في البوان M. راه بينا في لو كور بان كتساوي موا لو travail ديال F من M ل N يعني بلا ما نعاودو نبينوها نستعملوها مباشرة. alors بما ان هذه بوزيتيف alors هاد لا فارياسيون d'énergie potentielle électrostatique ما بين M و N غادي تكون نيجاتيف هي موا هاد لو travail. 5. On choisit comme origine des énergies potentielles électrostatiques EPE est égal 0 au plan de la plaque A.
يعني هاد لو بلان كامل اللي دايز من هاد البلاك ا راه لينيرجي بوتونسييل الكتروستاتيك في هاد لو بلان هذا ايتيغال زيرو. علاش كيعطيونا هادي؟ يعني باش نفعنا اننا نحددوا داك لا كونستانت، يعني الا بغينا نحسبوا هاد لينيرجي بوتونسييل الكتروستاتيك. alors à calculer l'énergie potentielle électrostatique au point M qui se trouve au milieu des deux plaques. يعني غادي نحسبوا في هاد البوان M شحال هاد l'énergie potentielle électrostatique. alors بالنسبه لl'expression ديال l'énergie potentielle هي Q fois le potentiel في البوان M plus la constante C. mais حنايا ما عندناش le potentiel في البوان M. alors نستعملوا العلاقه الاخرى لان VM يعني البوتنسيال في البوان M هي E fois XM fois l'abscisse ديال هاد البوان M plus C plus لواحد لا كونستانت اللي كتعلق بليطا دو ريفيرونس، يعني فين خدينا لوريجين ديال هاد لينيرجي بوتونسييل الكتروستاتيك. alors هنا قالوا لنا شوازي كوم اوريجين دي انرجي بوتونسييل او بلان دو لا بلاك ا، يعني في هاد البلان هذا اللي دايز من هاد او، يعني في اكس ايتيغال زيرو راه او بي او ايتيغال زيرو. alors الا عوضنا هادي بزيرو وعوضنا هادي بزيرو غادي نلقاو بان هاد لا كونستانت هادي ايتيغال زيرو، وبالتالي شنو غادي يبقى لنا او بي او في البوان ام ايتيغال كيو او فوا اكس ام. alors دابا خصنا نحددو هاد اكس ام. alors اكس ام قالوا لنا هاد البوان كاينه في لو ميليو ما بين هاد ا و بي، يعني اكس ام ايتيغال دي، يعني هاد لا ديستانس ما بين هاد ا و بي ديفيزي باغ 2. كنعوضو بلي فالور وكنلقاو شحال لينيرجي بوتونسييل الكتروستاتيك في هاد البوان ام. alors B on déduire VM le potentiel au point M. alors دابا عاد قالوا لنا اننا نحسبوا شحال هاد VM. alors دابا غادي نطبقوا هاد لا ريلاسيون هادي. alors EPE est égal Q fois VM لان C est égal 0. alors الا بغينا VM راه هي l'énergie potentielle électrostatique في هاد البوان M divisé par Q. alors دابا الا طرحت عليكم لا كيسيون قلت لكم تلقاو لا ماس ديال هاد لا بول اللي شارجي نيجاتيفمون. alors كيفاش غادي تلقاو ليكسبرسيون بعدا ديال هاد لا ماس؟ خصكم تلقاو هاد ليكسبرسيون هذا F divisé par G tangente alpha. alors حاولوا تلقاو هاد ليكسبرسيون. شنو غادي ديروا؟ غادي تدرسوا ليكيليبر ديال هاد لا بول. alors غادي تشوفوا لي فورس exercées sur la boule. راه درنا بحال هذا في يعني في لا سيري في الدرس ديال لو شون الكتروستاتيك، رجعوا ليها يمكن اكزرسيس 4 ولا 5. يعني غادي تدرسوا ليكيليبر ومن تما غادي تجبدوا هاد ام. alors حاولوا تكملوا لي زوطر زيكزارسيس باش نشوفوا التصحيح ديالهم.